اليوم يوم الجمعة، اليوم اللي بيجمع العيلة وريحة الأكل فيه اللي بتفتح النفس. وفي أحلى من هيك صباح بنبدأ بجاط هالفتة وشوية فول وفلافل وشوية حواضر مع كاسة الشاي اللي ما بيصير بدونها. عن جد هذا هو الفطور السوري الأصلي يلي بميز صباحاتنا وخصوصي بيوم الجمعة. ولفطور اليوم استخدمت منتجات الصباح، بحبها كتير لأنه حبة الفول والحمص مستويين وما بيحتاجوا أي سلق إضافي، كل منتجاتهم بتشهي والمخللات غرام. بهاليوم بنحس بطعم الحميمية ولمة العيلة حوالينا، الكل عم يضحك ويدردش وكل حدا بيمد إيده من الصحن كأنه عم يمد إيده على شوية حب وفرح. الأصوات مختلطة بين حكي وضحكات وكأنها موسيقى الفطور السوري. ومن كتر ما الأجواء دافية الكل بينسى مشاغل الأسبوع وبيبقى زمان قاعد على الطاولة. ولما بتشوف ملامح الكل حواليك مبسوطين بتعرف إنه مو بس الأكل هو الطيب، هاي لحظات بتخلي الواحد يشبع من الدفى والمودة يلي ما بتنعاش غير بين العيلة. والله ما في أجمل من هيك فطور وهيك لحظات. الله يديم علينا وعليكم أحبابكم وعيلتكم يا رب.